السلام عليكم ورحمة الله، وياكم دكتور الحسن التميمي، وإن شاء الله اليوم راح نقدم كورس التصوير الفوتوغرافي للأسنان دنتال فوتوغرافي. زملائنا الأعزاء، بداية كل شيء إنه نعرف تاريخ التصوير، شو وقت بدأ التصوير؟ منو اخترع التصوير؟ بيا سنة؟ اللي اخترع التصوير هو العالم توماس وودكوت سنة 1826. طبعا هذا العالم قدر انه يحصل صورة، بس ايش قد الوقت اللي يتطلب انه ناخذ هاي الصورة؟ 8 ساعات متواصلة هو قاعد ومثبتين راسه بحدايد حتى لا يتحرك، حتى يقدر ياخذ صورة. بعدها بدأ يتطور التصوير، قدرنا انه نحصل صورة بعدة دقائق. بعدها اشتغلت الكاميرات اللي تشتغل على التحميض الكيميائي للافلام. بس خلونا نعرف انه شو وقت بدأت الكاميرات الرقمية اللي هسه انا جاي اصور بيها واللي جاي يشوفوني من خلالها. شو وقت بدأ هذا التطور؟ سنة 1990 شركة كانون اول شركة اخترعت التصوير الرقمي. بسنة 2000 بدأ اختراع التصوير الرقمي اللي ما يحتاج تحميض كيميائي. هسه صار لازم انه نعرف شنو انواع الكاميرات. يا كاميرا اختار شنو اللي تفيدني، شنو اللي ما يفيدني، شنو الاختلافات. انواع الكاميرات كالتالي: الكاميرا الرقمية ديجيتال كاميرا، هاي الكاميرا الرقمية بيها خاصيات هواية، ممكن انه تصور بيها سفرتك، ممكن انه تصور بيها امور شخصية. لكن شنو مساوئ هاي الكاميرا؟ اولا عدستها ما تتبدل، ممكن انه تجيك بعدسة ثابتة. هاي العدسة ممكن انه تسوي بيها زوم، او ممكن نسوي بيها بورتريت، صورة بورتريت، بس هي هاي الخاصية تبقى ثابتة وياك مدى الحياة، تبقى الكاميرا مثل ما هي، ما تقدر تتلاعب بيها. هاي الديجيتال كاميرا. النوع الثاني اللي هو كاميرا التصوير الفيديوية. هذه الكاميرا تمتاز بخصائص عالية. طبعا قبل لا نعبر للكاميرا التصوير الفيديوية نذكر سعر الكاميرا الأولى اللي هو من $100 إلى $400-500، اللي هي الكاميرا الثابتة بدون تبديل عدسة. الكاميرا الفيديوية. الكاميرا الفيديوية تمتاز بخصائص عدة، هذه الخصائص تكون غالبا للمحترفين. مثلا انه تنطينا دقة تصوير 60 ميجا بكسل، تعطينا تصوير عالي الوضوح والحدة. بس احنا نحتاجها بشغلنا كأسنان؟ نحتاجها كأطباء أسنان؟ لا، ما نحتاجها. وعادة يكون سعرها جدا غالي، يعني تتراوح ما بين $5000 او يعني خلينا نقول $6000 الى $50,000. هاي يستخدمون لتصوير الافلام. الكاميرا اللي احنا راح نحكي عليها واللي تفيدنا، شنو هاي الكاميرا؟ كاميرا الدي اس ال ار. كاميرات الدي اس ال ار هي كاميرات قابلة لتغيير العدسة، يعني عدستها ممكن تتفلت ونشد عليها عدسة ثانية. شنو فائدة الكاميرا الدي اس ال ار ويانا؟ احنا نريد خصائص معينة نطلعها بالصورة، هذا الاوبجكت اللي راح نصوره نريد منه فد شيء معين، نريد اوبجكت معين، مساحة معينة نطلعها. باقي الكاميرات ما راح نقدر نطلعها الا بالكاميرات دي اس ال ار اذا شدينا عليها العدسة اللي احنا نريدها، اللي تلبي خصائصنا اللي حكيناها. طبعا هنالك عدة انواع، اكو هواية انواع من شركات الكاميرات، منها الكانون ومنها النيكون ومنها السيجما ومنها السامسونج ومنها السوني. بس السؤال هنا، شنو الفرق بين النيكون والكانون؟ هذا السؤال الأزلي. أنا أسألكم سؤال، شنو الفرق بين المرسيدس والبي؟ من تجاوبوني السؤال هذا راح تعرفون معنى الفرق بين نيكون والكانون. ببساطة لا شيء، خصوصا بالنسبة لنا كأطباء أسنان نريد نصور الأسنان أو نصور بروفايل بيكتشر للمراجع. أعزائي، أحب أنوه على شغلة، أنه شركة سيجما هي شركة يابانية، صحيح أنها شركة حديثة لكنها تمتاز برخص أسعارها وجودة تصنيعها. يعني بما معنى أنه إذا لقينا فد شيء لشركة كانون أو إذا لقينا فد شيء إضافات الكاميرا يعني شركة نيكون وشفنا أنه أسعارها غالية جدا، يعني ما نقدر نشتريها، زين، أو نريد نوفر على نفسنا، فاذا اشتريت عدسه مثلا السيجما او اذا اشتريت فلاش السيجما فهالشيء هذا راح يفي بالغرض، لانه شركه السيجما هي شركه جوده تصنيعها عاليه جدا
ولا تختلف كثيرا عن نيكون وكانون. هسه راح نتحدث عن كاميرات الدي اس ال ار وشنو انواعها. انواعها هي الكروب فريم والفول فريم. انتم دائما تلاحظون انكم مصور لازم له كاميرا كلش كبيره، وكم مصور لا والله كاميرته صغيرونه. شنو الفرق بين الكاميرا الكبيره والكاميرا الصغيره؟ هو الفرق بالسنسر فقط، الفول فريم والكروب فريم. الفول فريم راح يطلعني اني والحائط اللي وراي، واحتمال يمتد فد متر على اليمنى او على اليسرى، نص متر من هنا ونص متر من هنا. اوكي؟ الكروب فريم لا، راح يطلع الصوره اللي انتم جاي تشوفوها بالضبط. يعني بما معناه انه الفول فريم راح يطلع لنا صوره اكبر، مساحه اكبر للتصوير. الكروب فريم لا، راح يطلع لنا المساحه اللي انتم بالضبط جاي تشوفوها حاليا. هسه نقول احنا ايش نختار، الكروب فريم لو الفول فريم؟ الكروب فريم يفي بالغرض. ليش؟ لانه ببساطه انه تقدر ترجع خطوتين للوراء او 3 خطوات للوراء راح تصير كاميرتك هي فول فريم. يعني بالضبط اذا جبت كاميرتك اللي هي كروب فريم اللي هي سنسرها صغير، والفول فريم اللي هي سنسرها كبير، وخليت الوحده بصف الثاني وصورت، راح تطلع لك نفس الصوره. لكن الكروب فريم راح تطلع لي اني خلينا نقول هالقد مساحه بصف مثل ما كده تشوفون بالضبط. اما الفول فريم لا، راح تتجاوز هاي المساحه وتطلع هاي الباقي من ايدي. يمكن هسه ما طالع عندكم، ما طالع اعتقد لانه هاي كاميرتي انا كروب فريم. طبعا الكروب فريم ارخص بهوايه من الفول فريم. احنا كاطباء اسنان نحتاج الفول فريم؟ ابدا لا، لانه احنا اصلا نصور مساحه كلش صغيره اللي هي مساحه الاسنان، مساحه الفم، مساحه الوجه، بروفايل بيكتشر. فهاي الامور ما راح تختلف عندنا. اشتري الكروب فريم لانه الكروب فريم هي افضل بالنسبه لنا كشغلنا وارخص سعر. موضوع الفلاشات، الفلاش لايت، شنو انواع الفلاش لايت؟ يا نوع نستخدمه. انواع الفلاش لايت هوايه عديده جدا، خلونا نعدد ابرزها. نبدي بالرينج لايت اللي اغلبنا يمكن عرفه. هسه انا حاليا جاي اصور واكو رينج لايت، بس هذا رينج لايت يعني تصوير فيديوي مو فوتوغرافي. شنو الفرق بين التصوير الفيديوي والفوتوغرافي؟ انه هذا اللايت مستمر، هسه هو مشتعل عليه مشتغل. هذا للتصوير الفيديوي باقي مشتغل، اما التصوير الفوتوغرافي لا، يعطي ومضه ويطفى، ومضه ويطفى. هذا التصوير الفوتوغرافي. زين، احنا بدنا نحكي على الفلاشات اللي تعطي ومضه وتطفى، ما نحكي على الفلاشات المستمره، لان احنا ما راح نستخدم فيديو، راح نستخدم تصوير الفوتوغرافي. تمام. زين، هسه اذا احنا نريد نختار فلاش لايت راح نختار اما الرينج لايت، اما التوين لايت، او نختار السوفت بوكس لايت. سوفت بوكس اذا شايفين هو عباره عن بوكس كبير وبفلاش داخله، واكو غلاف قماش او ماده يعني نايلون او فد شيء. المهم انه هي راح تسوي اللايت اكثر سوفت، ما راح يعكس لنا ذيك الكميه من اللايت على الشيء اللي احنا بدنا نصوره. اما التوين لايت، التوين لايت راح يعطينا تفاصيل كلش حلوه. يعني مثلا الاناتومي مال الليبيال سيرفيس مال الانتيرير تيث ما راح تطلع لنا بالرينج لايت. ركزوا وياي، رينج لايت ما راح تطلع لنا، راح تطلع لنا بالتوين لايت وبالسوفت بوكس. منو احسن شيء؟ هو السوفت بوكس طبعا، بس السوفت بوكس حجمه كبير، ياخذ كميه ومساحه كبيره من العياده، والتعامل وياه صعب، انه تخليه هيك مقابل المريض وتجي انت وكاميرتك كذا تصير هوسه. فاذا تريدون اكو طبعا طريقه انه يتعلق بالسقف وينزل وترجع تصعده من جديد، هاي رادلها يعني شوي شغل. التوين لايت يعطينا تفاصيل حلوه، بس شنو المشكله اللي بيه؟ يعطينا تفاصيل حلوه بالانتيرير تيث. اذا اردنا نصور بوستيرير تيث فالتوين لايت صعب جدا. ما اريد اقول جدا جدا، بس صعب، يعني راد شويه ممارسه. ليش؟ لانه التوين لايت راح يكون من هنا ومن هنا. انت حلقه فتحه حلق المريض، حلقه المريض شلونها حلوه مو؟ يلا كمل. المهم فتحه المريض، فتحه حلق المريض هنا، فانت التوين لايت هنا. التوين لايت ما راح يفوت بالضبط على السن اللي انت تريدها او على المنطقه اللي انت تريدها، راح ينحجب بواسطه الخدود، بواسطه التشيك. زين، الرينج لايت راح يطلع لنا صوره بالبوستيرير تيث كلش حلوه، بس صورته بالانتيرير تيث مو حلوه. ليش؟ راح يكون انعكاس جدا قوي لللايت مالته على الانتيرير تيث، خصوصا على الليبيال سيرفيس، وبالتالي ما راح يطلع لنا فول اناتومي. احنا نحتاج نظام لايت اند شادو حتى تطلع لنا الديتيلز اللي احنا نريدها. لايت اند شادو من يطلع لنا اياها؟ هاي التوين لايت
والسوفت بوكس لايت. بس التوين لايت صعب انه ناخذ بيه بوستيرير، والرينج لايت ما راح يطلع لنا نتيجه حلوه بالاسنان الاماميه. يعني بين قوسين انه يا اما تشتري سوفت بوكس وتخليه يمك زين تشتغل بيه كل شيء، يا اما تشتري لان الاثنين توين لايت والرينج لايت. طبعا الفلاشات متعدده، يعني انه مثلا توين لايت تلقاه بوايرات، يعني التوين لايت لازم يرتبط بالكوماندر، كوماندر فد شيء يجي قد فوق الكاميرا هو اللي يعطي عاز للفلاش لايت انه يضرب ومضه. فاذا توين لايت مرتبط بوايرات ما راح تقدر انت تحرك المكان بعيد مثلا نهايه الغرفه وتاخذ صوره من يمك ويطلع لايت هناك، لا. ليش؟ لان هذا واير، اكو وايرلس. طبعا الرينج لايت اغلبه يجي واير، ما يجي بيه وايرلس، قليل يجي بيه وايرلس. تمام زين. يا شركه نختار للفلاش. شباب اطبائنا، اهم شيء تختارون الفلاش من شركه مرموقه. ليش؟ لانه الفلاش ضروري جدا. يعني انت اذا عندك كاميرا ومرتبه وعندك عدسه ماكرو وكل امورك تمام، بس الفلاش لايت مالتك من شركه خلينا نقول جودتها قليله وسعرها رخيص $100، ممكن احنا كيف هذا فلاش لايت $100 خلينا نشتري، لا، ما راح يطلع لك صوره، كانما كل شيء مسوي، كانما ماخذ بالتليفون. تمام؟ اهم شيء الفلاش تاخذه من شركه مرموقه، ويفضل انه يكون نفس شركه الكاميرا، لان عاده مرات يصير اكو خلل انه اذا اشتريت فلاش من غير شركه ما راح يشتغل على كاميرتك. فيفضل يا اما تشتري من غير شركه وتجربه على كاميرتك، يا اما تشتري نفس شركه الكاميرا. هسه عرفنا شنو انواع الكاميرات، عرفنا تاريخ التصوير، هسه نجي وعرفنا انواع الفلاشات، هسه راح نجي لانواع العدسات. العدسات هوايه، اكو عدسات تنطيك زوم، انت تريد زوم مثلا تصور بالغابه او تصور بحديقه، يعني مثلا حشرات او كذا، تريد تصورها من منطقه بعيده بس تطلع تفاصيلها ما تقدر تقرب منها، فهي تحتاج عدسه الزوم. اكو عدسه تصور لك بورتريت، اكو عدسه تصور لك ماكرو، هاي اللي احنا نحتاجها. تمام؟ اكو هوايه عدسات وهوايه استخدامات للعدسات. احنا اللي راح نستخدمها كاطباء اسنان هي عدسه الماكرو. شنو عدسه الماكرو؟ شنو وظيفه عدسه الماكرو؟ عدسه الماكرو هي بالضبط عدسه تقرب لنا الاوبجكت اللي احنا نريد نصوره، او خلينا نقول التوث اللي احنا نريد نصوره من السنسر مال الكاميرا، راح تقربه. كل ما قرب كل ما راح ينبعث لايت من السن او التوث اللي احنا نريد نصوره للسنسر بمسافه اقل، بالتالي راح الكاميرا تفتن تفاصيل اكثر. ليش؟ لان ندخل لها لايت اكثر من هذا الاوبجكت. تمام. شنو انواع العدسات الماكرو اللي متوفره بالسوق؟ اكو كانون واكو نيكون واكو سيجما. طبعا انا شخصيا استخدم سيجما، لان مثل ما قلت لكم شركه سيجما هي شركه يابانيه وعريقه وجوده تصنيعها عاليه، فانا ما احتاج اني ادفع، وطبعا هي فرق مبلغها مو ذاك المبلغ، يعني فرق ورقه ونص عن كانون او نيكون، بس بالتالي هي نفس النتيجه تقريبا. فاكو 3 شركات، كانون ونيكون دائما تشوفون عدساتها الماكرو 100 ملم، اوكي؟ اما السيجما يكون عدستها الماكرو 105 ملم. شنو الفرق بين ذني؟ ماكو اي فرق، تقدر تستخدم اي عدسه. هسه نجي للموضوع المهم، الاسعار وانواع الكاميرات. اسعار الكاميرات وانواعها. شنو الفرق بين الدي 600، الدي 7000، الدي 5000، الما اعرف ايش، كانون، نيكون؟ الفرق هو بسيط، انه هاي فلان اصدار قديم، فلان اصدار جديد، اوكي؟ فاكو اصدارات بيها واي فاي مثلا، اكو اصدارات ما بيها واي فاي، بالتالي راح يقل سعرها اللي ما بيها واي فاي. اكو اصدارات بيها بلوتوث، اكو اصدارات ما بيها بلوتوث، اكو اصدارات تاتش سكرين، اكو اصدارات لا والله مو تاتش سكرين. طبعا للفائده دائما اشتروا الكاميرا اللي بيها تاتش سكرين واللي بيها واي فاي وبلوتوث. ليش؟ لانه راح تفيدكم هوايه وراح تسهل عملكم كلش هوايه، فمبلغ جدا فرق بسيط، فاشتروها احسن. هاي الفرق بين الاصدارات، فانت اي اصدار تختاره هو ما في اي مشكله. المهم يكون دي اس ال ار، والمهم يكون كروب فريم، او اذا تريد فول فريم ماكو اي مشكله اشتري، بس راح تدفع فلوس زياده وانت ما تحتاجها بشغلك، لا اكثر ولا اقل. اسعار الفلاشات.
اسعار الفلاشات تتراوح من 100 دولار الى 600 دولار. مثل ما قلنا دير بالك تشتري فلاش ذو كفاءة قليلة. لازم نشتري فلاش ذو كفاءة عالية. يعني فلاشة بال 100 دولار ما يفيدنا. عادة الفلاشات الزينة تتراوح من 500 دولار توصل لحد 5000 دولار. اوكي؟ فانت ما اريدك انه تشتري فلاش جدا غالي، ولا اريدك انه تشتري فلاش جدا رخيص. يعني ابل 600 دولار ممكن يفي بالغرض وكلش حلو، يطلع لك نتيجة بيرفكت. هسه نجي العدسات واسعارها. العدسات الماكرو نفس اسعار الفلاشات تقريبا، انه 600 دولار، 500 دولار، 700 دولار، 900 دولار، تتراوح حسب نوع الشركة، حسب الكفاءة. ريد رينج كفاءتها اكثر من الجولد رينج. يعني تفاصيل كل شوي بالعدسات، احنا كلها ما راح نحتاجها. راح نحتاج عدسة ماكرو فقط. اي عدسة تشتريها تفي بالغرض. تمام؟ شلون نقدر انه نحصل صورة المصورين؟ شنو فرق واحد عن الثاني؟ ليش فلان مصور زين، فلان مصور مو زين؟ شنو اللي اقدر انا اسوي؟ شلون اقدر اتلاعب بالكاميرا بحيث اقدر اطلع صورة احترافية؟ عندنا 3 اشياء مهمة. اولا الايزو، وهي مقدار تحسس السنسر للضوء. يعني كل ما زيدت الايزو راح يزيد عندك الضوء اللي تستقبله الكاميرا. تمام؟ يعني راح الصورة تطلع اوضح، او مو اوضح وانما اكثر بياضا، اكثر وهج. بس شنو راح نخسر اذا زيدنا الايزو؟ راح نخسر الوضوح. راح يكون اكو نويز بالصورة، عدم وضوح بالصورة اذا زيدنا الايزو. بس بالتالي راح نكسب انه الصورة تكون او مو اوضح وانما بيها اضاءة اكثر. الشغلة الثانية اللي هي فتحة العدسة. كل ما صغرنا فتحة العدسة كل ما الفوكس زاد. يعني المساحة اللي احنا مثلا نريد نصور هاي المساحة، اذا زيدنا فتحة العدسة راح تعطينا مساحة هالقد نقدر نصورها. اوكي؟ والباقي مغوش. اما اذا قللنا فتحة العدسة راح تصور لنا فقط هاي المساحة والباقي مغوش. صاير بيه شنو؟ فوكس فقط على هذا. زين. الشغلة الأخيرة اللي هي الشتر سبيد. شنو الشتر سبيد؟ هي سرعة إغلاق العدسة. كل ما زيدنا سرعة إغلاق العدسة كل ما احنا حصلنا على صورة أجمد. يعني مثلا إذا عندنا لايت تورباين مثلا، دوش مال تورباين نريد نجمد قطراته ونجمد الفرة مالته وناخذ له صورة، فلازم نزيد الشتر سبيد. تمام؟ زين، إذا قللنا الشتر سبيد ايش راح يصير؟ واكو فد اوبجكت هو دا يمشي واحنا دا نصوره راح يطلع مغوش. دائما تشوفون اذا هيك تسوي بايدك وتصورها راح يطلع خيالها هيك صاير. زين؟ فبالتالي تزيد شتر سبيد راح تجمد الشيء. تمام؟ وان شاء الله راح نسولف عن هذا الموضوع اكثر واكثر. واخيرا زملائي، اتمنى ان تكونوا استفاديتوا من هذا الكورس، وان شاء الله اي استفسارات او اسئله عندكم انا حاضر وبالخدمه. تحياتي لكم.